السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد من هذه السيري ديال لي فيديو على لا سوليسيون دو كلاود دونتربريز نيوتانيكس. في هذه الفيديو غادي نشوفوا كيفاش نقدروا نديروا لانستالاسيون دان كلاستر نيوتانيكس. الا ما كنتيش عارف شنو هي لا سوليسيون نيوتانيكس تنصحك ترجع تشوف لا فيديو الاول اللي تلقاو لو لين ديالو في لا ديسكريبسيون. كيف تشوفوا هذا ان بلوك دو 4 سيرفر A, سيرفر B, سيرفر C, سيرفر D. C'est un modèle d'un bloc qui est un bloc les filles 4 serveurs, qui est un bloc les filles 2 serveurs, qui est un bloc les filles un seul serveur. C'est le besoin ديالك اللي تحدد le type de le bloc et la configuration de chaque nœud في هذا le bloc. D'accord? وهذا ماشي ان بروبليم بالنسبه للاركيتكتور نيوتانيكس لانك تقدر تميكسي في الميم كلاستر دو ديفيرونت كونفيغوراسيون اي جينيراسيون. Très bien. Alors, أول حاجة غنشوفوها نرجعو نشوفو فين هما هاد لي 4 سيرفور. tout simplement غنجيو لهنا غنلقاو ها هو لو سيرفور A, ها لو سيرفور B, ها لو سيرفور C وها لو سيرفور D. داكوغ؟ إلا معرفتش كيفاش تشوف A B ها انت تتلقى هنا مكتوبة هنا A B غتلقى سي دي. تري بيان. هاد لي سيرفور راه ما تيبارطاجيو بيناتهم حتى حاجه الا لي دو اليمونطاسيون. داكوغ؟ مي كاين لا باك بلين لا والو. سي دي سيرفور سي ان سيرفور نورمال اكس 86. الطور ديالو يعطينا سي بي يو ميموار ستوكاج وفيه لي زانترفاس ريزو. بار ديفو كل سيرفور راه فيه دو بور تيجيو ايثرنت دو 2 جيجا هما و دو بور اس اف بي بلس تقدر تزيدهم سا ديبون لو بوزوان ديالك بجوجهم سي 4 بور 10 جيجا ايثرنت وحدين ار جي 45 والاخرين اس اف بي بلس. وكاين ان بور دو ماناجمنت في كل نوع في ان بور دو ماناجمنت سي ان بور دو بريز داكسي ا ديستانس السيرفر. D'accord? Et c'est important هذا وغادي تعرفوه حتى في الانستالاسيون. هنا ما كاين هادو دي سيرفر ما فيهم اوكين انتيليجونس. الانتيليجونس كامله في السوفتوير. تري بيان. وهنا تلقاو لي ديسك بار سيرفر. هنا لي ديسك دو نود A, لي ديسك دو نود B, لي ديسك دو نود C et لي ديسك دو نود D. عندنا 6 ديال لي ديسك بار نود بار سيرفر. كيف قلت لكم هذا تيبقى ان موديل دان بلوك دون غام. هذه تسمى لا غام ان اكس يعني السوفتوير والهاردوير نيوتانيكس. مي نيوتانيكس اوسي تعطيك لو شوا دو ميتر لا سوليسيون نيوتانيك في لي سيرفور. باغ اكزومبل لي نوفو تسمى لا غام اش اكس ولا ديرهم على دير لا سوليسيون نيوتانيكس على لي سيرفور ديل تسمى لا غام اكس كور ولا ديرهم على لي سيرفور اش بي تسمى لا غام تي اكس ولا دوطر. كاينين دوطر سيرفور اللي نقدروا نديروا عليهم لا سوليسيون نيوتانيكس. الوغ pour installer un cluster Nutanix اول حاجه غادي تحتاجوا ليها هو ان سويتش دو 1 جيجا. ثاني حاجه هو غنجيو لهنايا ونقلبوا في كل سيرفور فينا هو لو بور شيرد اي بي. لو بور شيرد اي بي شنو هو ان بور دو كومونيكاسيون ار جي 45 وفي نفس الوقت سي ان بور دو ماناجمنت ان بور دو اي بي. لاننا كيف غنشوفوا لانستالاسيون دان كلاستر نيوتانيكس كامله اوتوماتيزي وهذا البور غيعاوننا بوغ لو ترانسفير لي فيشي دانستالاسيون اي لي زيماج. الوغ نجيو دابا لهنايا واش غادي ندير؟ غادي نمشي لكل نو وغادي نكونيكتي مع لو سويتش 1 جيجا لو بور لو شيرد بور لو بور بارطاجي. كيف تشوفوا انا عندي 4 سيرفور. ها السيرفور A, ها B, ها C, ها D. الوغ انا في هاد لانستالاسيون غنانستاليه في هاد الكلاستر غير 3 نو. علاش؟ لانني كاين واحد الفيديو اخر بنوريكم كيفاش تقدروا ديروا سكالابيليتي دان كلاستر نيوتانيكس. يعني شي واحد ان كليون ولا شي واحد عنده كلاستر نيوتانيكس وبغى يزيد ان نو كيفاش يانستاليو كيفاش يزيدو. داكشي علاش غادي نبدا غير بان كلاستر دو 3 نو نخلي هاد لو نو الرابع باش نزيدوه بار لا سويتش باش نزيدوه في الكلاستر. داكوغ. الوغ غادي نمشي دابا ونكونيكتي
ليناه مع السويتش، ولكن كيف قلنا في البور بارطاج. كيف وراونا هو هذا البور بارطاجي. وهاد الكاتريام سيرفر ما غاديش نقرب، اللي قلنا علاش. الوغ ها هو السويتش، وانا هنا غادي نتكونيكتا في نفس السويتش، ولا بدا انا خصني devrait se connecter sur le même switch. الخطوه الثالثه هي اللي غنشوفوها كيفاش نديرو لانستالاسيون. الوغ ثالث حاجه هو خصنا نمشيو نديرو تيليشارجمون ديال واحد لا ماشين فيرتوال سميتها لا فونديشن في ام. هاد لا فونديشن في ام هي باش غنديرو لانستالاسيون ديال الكلاستر نتاعنا. كيفاش نقدروا نديرو تيليشارجمون ديال هاد لا في ام؟ غنمشي لمايميكانيكس.com وغندير لا كرياسيون ديال كونت، من بعد غندوز بورتال، من بعد غنمشي للداونلود وغادي نمشي للفونديشن وغادي ندير تيليشارجمون ديال لو ديرني le premier fichier où on fait la dernière version. Là, par exemple, la dernière version qui est le 24 février. Donc, ce fichier, c'est un fichier tab. Nous allons décompresser le fichier. On a une machine virtuelle web. On va démarrer la machine Oracle Virtual Box ou là, VMware Workstation. D'abord, on une version de la machine virtuelle. On installe Windows ou là, le Mac OS.